الفوز لي أخضر. ثقة كبيرة على الفريقين. يلا تعالوا عندي، أرواحوا. نزيم أرواح لعندي صاحبي، les hommes. نزيم درتوا كاع اللي عليكم، ربحتوا معنا 5000 دينار لكل واحد فيكم من عند الواحة. تروحوا المركز التجاري تاعهم تتسوقوا عندهم كل ما يحلى وكل حاجة تبغوها، صحيح؟ وإن شاء الله تستفادوا منهم بأمور مفيدة لكم. تصفيقة مرة أخرى ونروحوا لعند الفريق الأخضر. مبروك عليكم فريق الأخضر. من عند دولسيسول تهدي الفريق الأخضر 20000 دينار لكل وحدة فيكم. شكرا. 20000 20000 20000 يولوا 60000 دينار. مبروك عليكم، تشيلوهم كما تبغوا في امور مفيدة ان شاء الله. تصفيقه كبيرة على فريقين.